تخيل إن كان في ست في مصر القديمة الخيول بتاعتها كانت بتشرب شامبانيا، والبشوات كانوا بيقفوا طوابير عشان بس يرموا تحت رجليها الدهب. لكن في يوم وليلة نفس الست دي انتهت حياتها وهي مش لاقية تمن الرغيف. ازاي شفيقة القبطية وصلت للقمة دي؟ وايه السر اللي اتدمر حياتها؟ في شارع من شوارع القاهرة الضيقة، وتحديدا في حي شبرا سنة 1926، كان في ست عجوزة لابسة هدوم مقطعة وقاعدة على الرصيف بتشحت تمن اللقمة. ما كانش في حد بيبصلها ولا حد عارف مين دي، لكن الصدمة ان الست دي من كام سنة بس كانت هي اللي بتمشي كبار البلد على العجين ما يلخبطوش. الست دي كانت بتركب عربية خيول مطعمة بالذهب والفضة، والخيول بتاعتها ما كانتش بتشرب مية، كانت بتشرب شامبانيا. احنا النهاردة مش بنحكي عن قصة عادية، احنا بنحكي عن قصة شفيقة القبطية، السلطانة اللي ملكت الذهب وضيعها العشق والكيف. ازاي الست اللي كانت بتلم الذهب بالمقشة انتهت حياتها في خرابة، وليه سيرتها لسه بتوجع لغاية النهاردة؟ جهز قهوتك وركز معايا، علشان اللي هتسمعه دلوقتي حكاية أغرب من الخيال. احنا مش بنحكي عن راقصة عادية، احنا بنحكي عن ست كانت ميزانية دول بتمشي بكلمة منها. شفيقة القبطية، الاسم اللي هز قصور البشوات وهز جيوب الإنجليز. بس هل سألت نفسك الست دي جت منين؟ وإيه اللي يخلي بنت من عيلة مسيحية محافظة جدا تسيب كل حاجة وتمشي في طريق المغنى والرقص؟ شفيقة ما كانتش مولودة في الكباريهات، دي كانت بنت ناس ومن عيلة قبطية محافظة جدا. اتولدت شفيقة سنة 1851 في حي شبرا في القاهرة، لكن عيلتها كانت أصولها من الصعيد. أبوها كان موظف حكومي بسيط. شفيقة كانت قمر وهي صغيرة، بس كان عندها مشكلة، ودانها كانت دايما مع المزيكا اللي بتيجي من بيوت الأعيان اللي حواليها. وهي عندها 18 سنة حصلت الكارثة، وقعت في حب شاب، وأهلها رفضوا الجوازة دي تماما وهددوها. شفيقة ما كانتش من النوع اللي بيخاف، وفي ليلة ضلمة لمت هدومها في سرة وهربت. تاهت في شوارع المحروسة لحد ما رجليها خدتها الحي الأزبكية، قلب السهر والمتعة في مصر زمان. هناك شافتها علمة كبيرة كان اسمها شوق. شوق ما انبهرتش بس بجمالها، دي انبهرت بالكاريزما اللي عندها. وبمجرد ما شافت شفيقة وهي بترقص قالت جملتها الشهيرة: البنت دي هتاكل الجو مننا كلنا. ومن هنا شفيقة غيرت اسمها وبقت شفيقة القبطية عشان تتحدى مجتمعها وعيلتها. ومن هنا بدأت الرحلة في الوقت اللي كان الرقص خطيئة تودي في داهية. وكبرت شفيقة وبدأت شهرتها تزيد وصوتها يلمع. كانت براند قبل ما الكلمة تخترع. كان عندها كباريه اسمه ألف ليلة وليلة، مفتوح للأعيان والبشوات بس. شفيقة كانت بترقص وعلى راسها شمعدان في شمع حقيقي منور وما بتوقعش منه ولا شمعة. ولما قامت الثورة العرابية ودخل الإنجليز مصر، شفيقة كانت في قمة مجدها. الإنجليز وقتها كانوا بيسيبوا المعسكرات ويجوا يتفرجوا عليها. كانوا بيعتبروا زيارة كباريه شفيقة طقس لازم يعملوه. كانت بتلبس بدلة رقص مطرزة بالذهب. في الفترة دي شفيقة بقت أغنى ست في مصر. كان عندها أسطول من عربيات الحنطور اللي بتيجي مخصوص من باريس. والقصة الشهيرة
بتاعة الشمبانيا للخيول حصلت فعلا في شارع عماد الدين، لما واحد من البشوات حاول يتنطط عليها بفلوسه، فطلبت من الخدم يفتحوا إزازة شمبانيا غالية جدا ويسقوها للخيول قدام عينه، وقالت له: اللي انت بتدفع فيه شقة عمرك أنا خيولي بتشرب منه. البشوات كانوا بيتنافسوا مين يرمي تحت رجليها دهب أو يقدم لها عقد لولي. شفيقة كانت بتنام والخدم بيعدوا لها الفلوس في دكايب. وصلت لمرحلة من الثراء إنها سكت عملة دهب مخصوص عليها صورتها، واتجوزت شفيقة واحد من كبار موظفي الدولة في السر، لأنه كان بيخاف على برستيجه. والجوازة دي أثمرت عن ابنها الوحيد عزيز. شفيقة كانت بتعيش صراع رهيب. بالليل هي السلطانة اللي الكل بيركع تحت رجليها في ألف ليلة وليلة، وبالنهار هي الأم اللي خايفة ابنها يعرف هي بتجيب الفلوس دي منين. وكبر عزيز وهو فاكر إن أمه سيدة أعمال أو عندها تجارة كبيرة. شفيقة من كتر حبها فيه كانت بتجيب له المدرسين من أوروبا مخصوص لحد البيت عشان ما يتعاملش مع حد بره ويسمع كلمة تجرحه. كانت بتبني له قصور من العاج من فلوس الرأس. لكن دوام الحال من المحال. سافر عزيز لباريس، وهناك بدأت الحقيقة تظهر. واحد من زمايله المصريين قال له بتهكم: انت بتصرف الفلوس دي كلها وصورة أمك مغرقة شوارع القاهرة ببدل الرأس. عزيز انهار ورجع مصر عشان يواجه أمه، بس بدل ما يحاول ينصحها عزيز دخل في سمة الانتقام بالضياع. بدأ يسحب من ثروتها مبالغ خرافية ويصرفها على القمار والستات والمخدرات. شفيقة كانت بتديله الفلوس وهي بتبكي. كانت فاكرة إن الفلوس هتخليه يسامحها، لحد ما في يوم عزيز مات بجرعة زيادة من المخدرات، وموته كان هو المسمار الأخير في نعش شفيقة. مات عزيز وماتت معاه روح شفيقة، وفي نفس الوقت كانت بدأت تكبر في السن، والجمهور بدأ ينسحب ويروح لأسماء تانية طالعة جديد. شفيقة بدأت تفقد عقلها. كانت بتشرب بغزارة وبقت بتمضي على تنازلات عن ممتلكاتها لأي حد يضحك عليها بكلمتين. وفي ظرف 2 سنين بس القصور بقت خرابات، والذهب اتبخر، والكباريه اتحجز عليه. شفيقة لقت نفسها في الشارع. الناس اللي كانوا بيبوسوا ايديها عشان ترضى عنهم بقوا يهربوا منها في السكك. وسنة 1926 الناس شافوها قاعدة قدام لوكاندا في وسط البلد. ما كانتش قادرة تمشي. راحت تعيش في بدروم ضيق في حارة شعبية. قضت آخر أيامها بتشحت قدام باب الكنيسة. ولما كانت بتجوع كانت بتروح تقعد جنب الكبريهات اللي كانت ملكها زمان، تشم ريحة الأكل وتفتكر العز. لحد ما في يوم لقوا جثتها في أوضة ضلمة، ما كانش معاها غير صليب خشب وصورة لابنها عزيز. الغريب إنها لما ماتت ما كانش معاها ولا مليم، لكن جنازتها كانت مهيبة. الناس اللي كانت بتحب فنها والغلابة اللي كانت بتصرف عليهم في عزها هم اللي شالوها. ماتت شفيقة وسابت وراها درس لكل واحد فاكر إن الدنيا دايمة، إن اللي بيجي بالهوى بيضيع في الهوى.